560 شحال راه يدير في ال finition هذه؟ هاد ال finition خوتي قال لك فيها les poignées تاعها chauffants، فيها ال sièges chauffants، زين الله يبارك. صراحة والله الروعة. جيب وحدة كيما هذه، انسى انسى كلمة طريق ونتعب ومانيش قادر. ما تنساوش like، commentaire، اللي مش مشترك بالقناة اشترك بالقناة، وربي يجيب التسهيل للجميع ان شاء الله. الحاجة المليحة عند ياماها تجرب باطل، جرب باطل، اي moto تعجبك كاتبين لك هنايا l'annonce هذه essaie-moi، جربني جربني كيما نقولوا، تجرب la moto تاعك قبل ما تشريها. هذه الحاجة المليحة عندهم. ندخلوا نشوفوا لداخل واش راه عندهم موطوات. Déjà bonjour، déjà في الداخلة تلقى TMAX، ربي يبارك. TMAX هذا 560 560 Touch Max، ها هو ال prix تاعو شحال راه يدير؟ دير 17000 اورو، 11000 اورو 790. L'année تاعو 2021، ماشي 7900 كيلو. نشوفو الجديد تاعهم. و 560 جديد zéro compteur، هاوليك هنا، هاو ال prix تاعو TMAX 562 كيما راكم تشوفو فيهم الله يبارك. Dark Petrol، هاو ال prix تاعو شحال يدير؟ يدير 15000 اورو اللي هي حوالي واحد 300 مليون. الله يبارك. هذا راه جديد 2022، فيه واحد les couleurs حالة زينين. شفت تلقى هذيك ال vernis من هي عجبتني، هاي هنايا ثاني كيف كيف، هاوليك الله يبارك. هذا سعر 560 جديد. والحاجة اللي فيه زينة ثاني الله يبارك خوتي l'écran تاعو، هاو l'écran تاعو كيفاش يجي، هذاك مبقاش كيما بكري، ولاو داروا له un grand écran tactile هنايا نشوفو فيها الله يبارك. ها هو ليك l'écran كبيرة ربي يبارك. الله يبارك. هذا 560. نروحو نشوفو حاجة واحدة أخرى. الله يبارك. TMAX في الصفرة خارجة هايلة الله يبارك، صفرة صفرة من عندهم ماهيش مصفرينها الله يبارك. 560، هاي 560 من تجي مكتوبة صفرة الله يبارك. هذه ال jaune هذه بحكم انها 562 فيها extreme yellow، فيها ال bleu، وفيها الاخرى، هاي ديال 13000 اورو، 13000 اورو جديدة. وش هي الفرق بينها وبين اللي كنا نشوفو فيها لهيه؟ اهل الاختصاص هم اللي يقولوا لنا الله يبارك. نفس les radiateurs، نفس l'écran، نفس l'écran، نفس كلش. وش هو الفرق بينها وبين الاخرى؟ على هذه دير 13000 اورو الله يبارك. بصح صفرة خارجة مش normal. راح نشوفوا حاجة واحدة أخرى خوتي، خليكم معنا. كيما تعرفوني أنا حاجة ما نتهناش لو كان ما نعرفش علاه كاين فرق تاع 2000 أورو. هذا ال finition تاعو والآخر اللي منهيه ماهوش كيف كيف. هذا Touch Max، هذا TMAX كيما كان يقولوا، هذا فيه les sièges chauffants، قال لك ال sièges chauffants، فيه les poignées كيف كيف chauffants، وفيه la vitre électrique، فهمتني؟ زعما فيه des options زايدين على هذا. هذا بها هذاك جاي شوية غالي على هذون، mais صراحة في الاصفر خارج مش normal. نشوفوا حاجة واحدة اخرى خوتي. L'arrière تاعو ها وحش من الوحوش تاع ياماها. هذا خوتي يخرج 890، لا لا 689، 689، هاي mètre cube، centimètre cube، هاي لك 689. شوفوا نقول لكم حاجة، اصلا هذا الفيديو راني دايرو، راني نهضر في les prix تاعهم كيما تشوف في هذا يدير 13000 اورو. راه من الناس اللي تبعوا الموطوات راهم على بالهم واش راهم يشوفوا déjà يقول لك يا مبولعي هذا واش فيه وهذا واش فيه. الحاجة الزينة كي تعود ما تعرفش تقول ما نعرفش، خير من اللي تبدا تفهم في فهامه اللي انت ماكش قدها. الله يبارك. شوفوا هذا الله يبارك مزينو ان شاء الله يبارك. Ninja direct، Ninja مش حاجة واحدة اخرى. الله يبارك. وكاع هادو يديروا لهم les écrans تاعهم tactiles. شوفوا هذا كيف les écrans تاعو كيفاش دايرين، هادو les écrans تاعو. خلاص هذوك ال moto ولات l'écran tactile، كاع ما فيهاش اللعب. هذا راه نفسه اللي كنا نشوفو فيه هنايا، لا مش كيف كيف، هذا نفسه مع واش هذاك ال neuf. الله يبارك الله يبارك. Merci de ne pas monter. يقول لك معليش ماذا بيك ما تطلعش. Les bogies، ها من هي les bogies، ياماها تاع بكري، ياماها XT 500 1979. هذا الياماها هذه راني 79. الله يبارك. شوفوا حاجات واحدة اخرين خاوتي، الله يبارك. 12,000 اورو، حيا مش normal. نعم مش les bogies، les bogies هذو واش غاليين ثاني. راك تشوف فيها غير bogie عادية برك. ها هي وين ياماها، ها هو ال prix تاعها شحال ديال ال bogie هذه، 25,000 اورو تقريبا، قريب 500 مليون بدراهم الجزائر، قريب 500 مليون. حية وخلاص. ها هو هذاك اللي كنا نشوفو فيه قبل، الشنوي، هذا الشنوي ها هو ال prix تاعو هنا، les feux تاعو الله يبارك روعة. ها هو ال prix تاعو هنايا، يخرج cylindrée فيه 890، يدير ب14,000 اورو 499، 14,000 اورو 5.5، 14.5. راك تهضر على حوالي واحد 300 مليون هاد الحية اللي راه هنا. الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. ها هو الاسم تاعو، هذا الاسم تاعو. دورة خفافة عند ياماها خاوتي هكذاك باش ما تقولوش مبولحي راه ناسينا موش يروح لنا وناني نا هاني. ها والله غير دورة خفافي، والله يبارك ما شاء الله. ال R1 راها وين؟ روحوا شوفوا ال R1. والله الله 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 يبارك، هادو صح زينين. الله يبارك روعة. شوفوا العينين كيف داير. هذه شحال دير؟ هذه 1000 ياماها R1. ها ال prix تاعها شحال دير؟ دير 20,500. الله يبارك. في ال doré فتحي صافي، لازم تشري واحدة كيما هذه يرضى عليك. هاي الله يبارك R1 دير تقريبا واحد 420 مليون. الله يبارك ما شاء الله. هاي R1 M، هذه R1 M، هذه كاع بالكربون. الله يبارك، هذا راه كربون هذا خاطر. الله يبارك ما شاء الله. نفسها مع اللي من هي وشي هذه في الكربون. شفتوا القوة الله يبارك. كاين هاد الحية اللي هنا مزيانها ثاني، هذه دير ال MT 10 2022 zéro compteur، دير 15,000 اورو 400. حية الله يبارك ثاني، ما تشبعش منهم عبالك. انا عندي وحده غير صغيرة والله ماني شابع منهم. جماعة الرحالة هاي ليك، هذه اللي كنا نشوفو فيها ليه. نجربو والله كاع خشينا راه من هنا خاوتي. هذه كانت الجولة تاعنا في الياماها، ضربنا طلة خفافي، شفنا الحيات شحال حاجة شحال راهم يديروا à peu près. هاي تاع بكري، شوف شوف تاع هتلر، يسمعوك تقول هتلر هنايا كاع روح ما شفتوش. هاي ليك هيا وخلاص. واش راح نقول لكم، ضربنا دوره خفافه خاوتي. راكم شفتوا ال T-Max 560 شحال راه يدير في ال finition هذه. هاد ال finition خاوتي قال لك فيها les poignées تاعها chauffantes، فيها ال siège chauffant شغل متحلبه كيما قالوا، فهمتني. والاخرى ما فيها الصفرة، بصح زينة الله يبارك صراحة والله غير روعه. جيب وحده كيما هذه انسى كلمة طريق ونتعب ومانيش قادر، راني نقول لك طق هنا طق لهي كيما قالوا. واش راح نقول لكم خاوتي، نخليكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديد اذا كتب ربي ان شاء الله. ما تنساوش like، commentaire، اللي مش مشترك بالقناة اشترك بالقناه، وربي يجيب التسهيل للجميع ان شاء الله. خاوتي تهلاو لي في رواحكم، ونتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. السلام عليكم.